سلاي الكحيلان، أصلي فروضي وصوم رمضاني، وناغم أيامي وعايش زماني، ولا لي إلا دين الإسلام غاية، ومنا يشوف الدار بعلى مكاني، قاموا بها جدي وأبوي وعمامي، واليوم دور عيالهم باتفاني، الحكم هيبة والقيادة شهامة، والعدل أساس الملك ولا من ثاني. وانتم لهذا يا سلاي الكحيلان، الله يوفزكم على كل شاني، تاريخكم يبرق على غيم الأيام، تمعنوا فيها الخفا والبياني، يقول هالليلة مع الوقت وقفات لأهل العقول اللي تعرف المعاني، أصلي فروضي وصوم رمضاني وناغم أيامي وعايش زماني.